تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. دائما نبقاو في نفس السياق ديال لي زونتروتيان دومبوج ونكملوا ونحاول نلقاكم دائما نهضر لكم على اشاك فوا وشاك فيديو على اون كيسيون اللي كطيح في لونتروتيان دومبوج، وتنحاول ما امكن نشوف لي كيسيون اللي يمكن يكونوا تيشكلوا لكم عائق او تتخلعوا منهم، او لي كيسيون اللي يمكن لك تبانيكي كاريمون قدام لو ريكروتور و tu peux carrément lui dire je sais pas de réponse. Aujourd'hui toute question عندها la réponse ديالها، mais il y a pas une réponse figée. Il y a des informations اللي خصك تجمعهم ويكونوا qui vont travailler هذيك لا بريزونطاسيون ديالك اللي غادي تكونها. إذا بزاف ديال لي كانديدات يسولوني باش غيبدا ان ريكروتور. حنا كنقول له الا كنتي انت صيفطتي اون لتر دو موتيفاسيون، هذيك لا لتر دو موتيفاسيون راه بارل عليك. الا كنتي صيفطتي على ان سي في راك ديجا تو دو اتر رافي بان ديك لو سي في الا ايتي لي سيليكسيوني بارمي لي زوت سي في، يعني فيه دي بوين فور، فيه دي كاليتي اللي كيكوانسيد بارفيتمون مع لو بوست، وان اوجوردي لو ريكروتور il veut valider واش داكشي اللي في لو سي في افيكتيفمون هو هذا السيد اللي قبلته اون شير اون نوس، و بوركوا با ressortir certaines choses اللي ما باينينش في لو سي في باش يزيد يقول فوالا سي لو كانديدا اللي انا باغي اوجوردي. اذا ديجا يبدا باش بغا انت خصك تكون تو سير لي زانفورماسيون ديالك ودابطهم والثقه في النفس والامور كتمشى مزيان. تري بيان. كاينه بون لا كيسيون اللي بغيت نهضر عليها اليوم هي واحد لا كيسيون اللي امبوسيبل تجي في الاول لونتروتيان، هي واحد لا كيسيون اللي كتجي غالبا في وسط ديك الوسط ديال لونتروتيان si ce n'est vers la fin de l'entretien. Il t'a posé beaucoup de questions, mais finalement que j'ai un certain point il va te poser cette question. La question هي pourquoi vous et pas un autre. علاش انت وماشي شي حد اخر؟ هاد لا كيسيون ما كتحطش في لونتروتيان دومبوج، كتحط حتى مثلا باغ اكزومبل بور لي كوميرسيو. انا جو فو بريزونتي ان ارتيكل ولا ان لوجيسيال ولا وباغي نبيعو لشي حد ولا اون غراند سوسيتي شي يمكن له يسالني بوركوا فو اي با ان اوتر، يمكن له يقول لي علاش انا جو في فو فير كونفيونس. راه اللي كما تنقولوا حنايا المغاربه مولفو ما يقول غير طياب، كلشي بفمو يقول مزيان، ولكن بين ليا كما تنقول لك. اذا اوجوردي جيت نعطيك دي زاسوس، جيت نعطيك دي بيست، جيت نعطيك دي لوفيي باش نبين لك كيفاش تبين له بانك tu es le bon candidat. Il va faire la main على ديك le CV ديالك. Il va dire bien yes, I find it, j'ai trouvé la personne et je vais garder, je vais pas tarder à chercher d'autres. Ça fait c'est bon كلشي عندي. alors هنا ملي نسالك هذا السؤال، الا كنت انا في السي في قلت لك خصك تفرح حيت عيط لك راك بريسك ناجح، خصك دابا تبين ليه مانتونو راك نجحتي 50% اخرى. علاش؟ لانك دابا سي لو تيران راك معاها، راك بحال قال شي حلبه، راك ربحتي الجوله الاولى وبحتي النص الجوله الثانيه، بقى لك هي الضربه القاضيه. هذيك الضربه القاضيه التكنيك ديالها غادي نعطيها، لان هذا السؤال راه ضربه قاضيه يا ليك يا لي، يا اما غادي تقضي على ديك لونتروتيان بوزيتيفمون في لو سونس فيغوري، سا فو دير سي بون تو مي لو تروك في لابوش، يا اما غتخدع على راسك ايوا الباب اللي جابتك ترجعك، وحنا ما بغيناكش الباب اللي جابتك ترجعك، او كونترير يتحلوا لك جميع البيبان باذن الله. هاد لا كيسيون هي بوركوا فو اي با ان اوتر. ديجا انا en tant que candidat يسالها لي، je vais être ravie. Je vais dire, puisqu'il me pose cette question la moitié, si ce n'est la fin de l'entretien, c'est qu'il m'a donné la chance de mettre en lumière mes compétences, mes qualités professionnelles. حنا كنقولوا بان هذاك لونتروتيان داز مده طويله، هو داز هي انني بحال الانتروغاتوار، عندك حل كمثريه، سؤال جواب سؤال جواب، ولكن في هاد لا كيسيون سي ان مومون دو مونتري لو ميور اون توا. سي اون opportunité, comme on dit, to speak freely. هذه واحد l'opportunité باش tu parles avec liberté. لأن c'est une question ouverte. Tu peux t'exprimer comme tu veux, mais tu peux même te rattraper sur certains points اللي فلتو ليك. نعطيك اكزامبل. دي فوا انا موا-ميم ملي كنكون باغي نهضر على شي فيديو تندير ان بو دو بابي وتنكتب فيهم كلكو بوين. غنهضر على واحد لي بوين، لان دي فوا تنكون كنهضر وتنفسر لك وتنعاود لك، ابخي ملي كتسالي لا فيديو تنقول ما هضرتش على لو بوين، دي فوا تبقى جيم نعاودو، دي فوا تنقول بون جو نو با
داكوغ. اذا باش ما نوصلش لهاد انني جو في لاشي وما نعطيكش لانفورماسيون، دي فوا انا جينيمير كيلكو بوين وتنقول فوالا جو في بارلي سور سا، هادي وهادي وهادي صافي. يمكن لي الا شفت راسي باني نسيت واحد لو بوين كنرجع نشوف فيه باش في التالي كنحطولك. فما بالك انت اليوم انت كتهضر معاه راه يمكن مع راسك كتخمم تقول فوالا مني سولني ديك لا كيسيون ما قدرتش نواجب، ولكن ما واجبتش بواحد لا فاصون كومبليت. اذا فهاد لا بوركوا فو اي با ان اوتر بين ليا. Aujourd'hui, je vais t'aider بانك تبين لهاد لو ريكروتور داكشي اللي خاصو يسمعو. Aujourd'hui هو il veut tester واحد الحاجه très importante حيت قلت لو ريكروتور il vient pour analyser. Selina, il veut tester انك ta compréhension pour le poste. Il a envie de dire ah oui, enfin, j'ai le bon profil. Dans ce cas, il t'envoie des signes positifs. C'est ce que, en fait, le recruteur, Teddy Frassog, il est en train d'envoyer des signes positifs. أنه بأن خصك تنتينا تعرفها في راسك بأن تقول بأن l'entretien il s'est bien déroulé. بأن aujourd'hui il a validé mes compétences, il a apprécié mon profil. إذا شنو خاص هاد لو recruteur de plus؟ راني عجبتو بزاف د الحوايج. راه اليوم لا ديك الناس اللي سيليكسيونا من لو سي في في الاول وجينا انا هضرت والاخر هضر والاخر دوز لونتروتيان، الا كانوا بقاو له 10 راه من ديك ال10 راني طلعت في ديك ال5. اذا بغا يشوفني واش انا من ديك ال5 اللي غيدير عليا نون با هي اوكي مي اوكي بلس شي استيريكس شي حاجه سا فو دير كو سي بون جو برون سولفي لا. الوغ هنا خصك تعطيه دي كريتير بور كيما هو تيعطيك دي سين وتيعطيك دي زانديس وتيبين لك بان تو تي بيان باسي. ايوا بين ليه الله يرضي عليك، بين ليه بان اليوم راه خصو دي كريتير بور ديبارطاجي شنو ديبارطاجي لو ميور كانديدا. اذا انت هو اللي غتعطيه ديك لي كريتير. الوغ تو دوا نورمالمون تو ميم تنتروجي هاد لا كيسيون بور ريبوندر على هاد الكريتير. الا كانت كما قلنا بان بحال جالس في الكوميساريه لانتروغاتوار سؤال جواب سؤال جواب، فهاد pourquoi vous et pas un autre, pourquoi toi et pas un autre, c'est le moment pour montrer le meilleur de toi. C'est une opportunité to speak freely, c'est-à-dire avec liberté comme tu veux. علاش des fois si tu oublies certains points tu vas te dire ah bon j'ai oublié ça, je vais me rattraper, maintenant je vais accentuer sur certains points ou essayer d'insérer le point. Tu dois lui montrer que aujourd'hui que vous êtes ravi qu'il vous a posé la question, que vous avez l'opportunité de parler sur certains points اللي كنتي ما كانش عندك الحيز الزمني ولا كاين فين تحطهم. Alors pour ce faire, je vais t'aider bien sûr en te basant sur des leviers qui vont te permettre d'argumenter devant le recruteur. وهاد لي لوفيي اللي غنهضر لك عليهم راه ماشي بور لو ريكروتمون، راه حتى بور لو كوميرسيو. راه لي كوميرسيو غيبغي يبيع ليا واحد اللوجيسيال شي حاجه غادي يبيعها ليا تري امبورطونط وتيكون عنده كيبغي ياخذ ان مارشي ولا دونك سو كا فينالمون pourquoi toi et pas un autre. En quelque باش نوضحوا هاد لا كيسيون pourquoi dois-je te faire confiance. غنثق فيك انت وندخلك انت، ولاش غنثق فيك انت ونشري من عندك انت الا كنت كنبيع شي حاجه ماشي في لونتروتيان. اذا عطيني شي حاجه اللي تريحني، انا راني بريسك باغي ولكن عندي واحد لو دوغري ديزيتاسيون، تنخاف كما قلت نتصيد وتا انا راني من مورايا واحد المحاسبه. اذا انت كتزيد تبين لي في شاك هضره بان جي شوازي لو بون بروفيل. aide-moi à dire ça باش نقول انا c'est bon, c'est le candidat que je veux, je ne cherche pas quelqu'un d'autre. Alors lui il va dire pourquoi je vais vous faire confiance, pourquoi je vais vous faire confiance à vous et pas à quelqu'un d'autre. D'accord. Alors il y a un point très important اللي هو موجود فين موجود في لانونس كي regroupe toutes les informations. قلنا ديك لانونس اللي ما تعطيهاش الاهتمام هذاك لو كانديدا راه فيها بزاف ديال المعلومات خصك تعرف. اوجوردي غنحاول نعطيك واحد لي زيليمون اللي هما تعرفوهم غالبا الناس ديال لي زيكول دو كوميرس. داكور. هي واحد لا تكنيك دو نيغوسياسيون.
خصك تعرف هاد لي تكنيك دو نيغوسياسيون. كاين اللي سيرتينمون ما قاريش في لي زيكول دو كوميرس وعارفهم، لان لو تيران راه il remplace beaucoup de choses. وغادي نرجعوا لدوطخ فيديو اللي غادي نشوفوا كيسكي بريم، واش لو ديبلوم ولا ليكسبيريونس. سا ديب اون فوا فوار واحد الفيديو اللي غادي تكون عندها علاقه بهاد لو بوين. اذا قلنا غادي نحاول نعطيكم واحد التكنيك دو نيغوسياسيون اللي غادي تستعملها. تنرجع ونعاود نعاود لك بان كاين بزاف د لي زيليمون في لي زانونس الا خديتيهم غتستعملهم. اذا لا بروميير اكسيون اللي غادي تستعملها هي كونسيست ا اكسي لو ديبا ديالك و لارغومونتير ديالك سور لونتربريز en question. Si sur l'entreprise, décide de postuler bien. Il y a أول حاجة من هاد لي تكنيك دو نيغوسياسيون خاصك تاكسيها على ياش على l'entreprise finalement على لو بوست en adaptant التكنيك. واحد لا تكنيك مهمة هي لا تكنيك du oui à répétition. alors قلت لك واحد لا تكنيك مهمة خاصك تستعملها هي لا تكنيك du oui à répétition. Oui, tu dois entendre le oui plusieurs fois. Et la personne, il est d'accord avec toi, ça qui est argumenté. Alors, sur votre annonce, il y a des critères qui ont une relation avec la description du poste. يعني متطلبات الوظيفة. كاين شي حوايج لمتطلبات الوظيفه تنقولوا بان هذه الوظيفه خصو يكون مثلا يكون ديسپونيبل، يكون il doit travailler sous pression، يكون il peut s'intégrer facilement. كنعطيو certains choses الا شتيهم فيك راك غادي تقدر تبوستولي. شتك بانك تو ني با ديسپونيبل، عندك شي خدمه يعني ما كاينلاش. اذا شنو كدير انت؟ كتاخذ ديك لي كريتير ديك اللي لا ديسكريبتيف ديال لو بوست وديك لي بوين اللي فيه تو فالي شنو غادي دير؟ تو فالي ريفورمولي اون فراز اللي فيها اون كيسيون ديك لي فراز انتروغاتيف. داكور؟ اش كدير؟ كتقلبها اون فراز انتروغاتيف. باغ اكزومبل انا غادي تقول له مسيو دابا شنو غادي تقلب الميزان ديال لا ديسكوسيون. هو دائما كان تيسال انتينا كتواجب، دابا عطاك واحد المساحه كبيره فين قلنا تهضر بواحد لا ليبرتي. اذا هنا علاش؟ لانك تو لو رامين با فيغ توا، حتى هو يمشي معاك في هذاك لو بون وتولي انتينا وياه كتحاوروا فغات ما هو تيحاورك. داك par exemple, vous allez dire, monsieur, vous avez besoin d'un commercial rapidement. Je vois que la disponibilité immédiate. D'accord? Et dans ce cas, il va vous dire quoi? Oui. Parce que vous n'avez pas posé une question. Monsieur, vous avez bien besoin d'une personne disponible immédiatement. Il va vous dire oui. Alors, vous avez besoin d'une personne qui puisse travailler sous pression? Oui. نعطيك هاد لي دوز اكزامبل. نتينا تو ليزا كونفيرتي ان كوا؟ ان كيسيون. اذا ما تكثرش عليه تاخذ 3 بوين و تو فا كونتوندر لو وي ان فينالمون سي سكيل فو. هذا هو الديسكريبتيف ديال لو بوست. نتينا في شاك كيسيون كو تو ا بوزي اون ريلاسيون افيك الديسكريبتيف ديال لو بوست غادي تعطي ان ارغومونتير وتبين له بانه توا تو لي سيت بيرسون. تقول لك لا انا لا سيدهم ولا لا موا je suis cette personne. Donc, la première question. Monsieur, vous avez besoin d'une personne qui puisse travailler immédiatement? Oui. Moi, je suis cette personne. Je suis disponible immédiatement. Je peux commencer dès demain. Je n'ai pas d'engagement dans l'immédiat. Salut. Tu vas appuyer l'argumentaire dialogue à certains points en relation avec le oui. Tu vas répondre à le oui. ماشي كتسمع ولا كتسكت. Tu vas répondre à le oui باش يكون هو مرتاح. انت سيدي كتقلب على هادشي هو ديك الانسان. علاش؟ لان انا je suis disponible immédiatement. j'ai pas d'engagement. انا disponible. j'ai pas d'engagement. قلت لان انا هو je réponds à lui ديالو. Par exemple, une autre question, monsieur, vous avez besoin d'une personne qui puisse travailler sous pression, c'est bien ça? Oui. Très bien, j'ai la possibilité de m'adapter à différentes situations et par la suite, tu vas donner un exemple. Il y a un ancien travail, tu as fait beaucoup de tâches en même temps. Ou là,
تتهضر لي على طون باركور سكولير اللي ما كانش عندك انت كاريمون هذيك ليكسبيريونس بروفيسيونيل جيتي من لونيفرسيتي ولا من ليكول ديريكتومون تو فو اتيرير في ان ترافاي تبين بانك تو بو فير بليزيور شوز اون ميم طون. يمكن لك جو نسي با دير دو سبور من بعد تمشي تخدم خدمتك زعما تقرا قرايتك يعني يسوفي باش تكون اون بيرسون اورغانيزي. حتى يمكن لك تخدم سو بريسيون ولكن تكون اورغانيزي ما تكونش اون بيرسون تالف. لكن انت تالف وزدتك لا بريسيون ما نحلش عليك الباب. دابا ظهر لي تفاهمنا في هذا لو بوين تري انتريسون. اذا هذاك الشيء كله موجود عندك في لانونس. ديك لي بوين اللي عندهم اون ريلاسيون افيك متطلبات الوظيفه غنشدهم نرجعهم جمل فيها السؤال تعرفاش كي كيقولوا لها المهم دي فراز انتروغاتيف كتقلبهم وكتخصك. علاش كتقلبهم؟ باش تسمع لوي مع لو ريكروتور وديك الساعه تو ريبون لوي انا هو هاد الانسان لان كتعطي شي حاجه فغي دو فيكو اون اكسبيريونس ما تنوقفش حاجه مهمه. هو انك tu peux montrer au recruteur que tu es une personne qui veut apprendre qui veut développer les compétences. Les recruteurs تعجبهم هذا لو بوين هذا بانك tu montres la volonté et la soif d'apprendre وانك vous avez une vision à long terme. لان ملي كنقول هي je suis motivée et j'arrête حيت بعدا ندخل بلا موتيفاسيون. لا موتيفاسيون elle est éphémère, elle est stagnante. بحال السيكل دو في دان برودوي تيبدا واحد الا ما خدمتش عليه تيولي في لا ساتوراسيون تيمشي فلويديك لا. ولكن لا كان عندي ليسبري وان لا فولونتي دابروندر سي كو جو سوي اون بيرسون اللي كنبغي نمشي في ليشيل تاع سوسيتي وانني كنبغي نتعلم. دون سو كا خصك يا دي زيرور فريمون ا ايفيتي وخصك دير بالك انه ملي تقول لك بوركوا فو اي با ان اوتر كاين اللي كيطومبي في البياج انه il se répète القراصو بانه il est en train de parler des informations les déjà كاين في السي في. دوكو il revient sur les points موجودين في السي في يعاودنا ديك الهضره اللي اصلا كاينه في السي في اللي سولها عليها الريكروتور اللي كان عنده واحد الحيز زمني باش هضر عليها. et ça devient répétitif ما كتعطيش ديك لا سوري sur le gâteau. ثاني حاجه éviter de parler على les autres. pourquoi vous et pas un autre. ما غادي نكون modeste ونقول je ne connais pas les autres je ne saurais pas répondre ولا نكون عندي ليغو ونقول je suis le meilleur je suis parfait vous pouvez le sentir vous et donc vous flatter ça marche pas. في les deux côtés ça va à l'encontre ديال داكشي اللي مسيبليه لو ريكروتور في دماغه. اذا خصك تعرفي ان moins vous parlez على les autres plus vous parlez على راسك. كل ما ايفيتيتي تهضر على لوطر تيبقى لك الوقت في انك تهضر على راسك لان اليوم جاي تهضر على راسك ماشي تهضر على الاخرين. كوم جي دي il faut jamais dénigrer ni un poste ni quelqu'un surtout des gens que tu connais pas. انه il veut du nouveau. بهاد لا كيسيون تيقلب على شي حاجه جديده اللي غتقولها له ما تيبغيش شي حاجه دو ريشوفي داكشي اللي قلتي له تعاودوا له سا سير ا ريان. il veut des choses ciblées تعطيه دي زيكزامبل كتلمح له بدي زيكزامبل وهنايا تيكونوا دي زيكزامبل براتيك illustrés باش تكونوا illustrés pour apporter de la matière. يعني خصك تبين له وتوضح له با دي زيكزامبل. تنتمنى بان هاد لا فيديو تكون راقتكم وانني نكون عطيت بزاف ديال الاجوبه على هاد pourquoi vous et pas un autre. راه سي une question elle est vraiment pertinente. c'est une question اللي صعيبه بزاف pour les débutants ولكن pour une personne اللي confirmée qui a l'expérience normalement عنده لا باز علاش يهضر. alors c'est pour cela اليوم عطيتك لاستوس ناياش من لانونس اللي tu vas convertir certains points où tu vas entendre le oui ديال le recruteur ومن تماك غادي يكون عندك لو فيل دو لا كونفرساسيون. ودائما اي اكزامبل تعطيه بانك لا عطيتي شي كاليتي فيك تيلوستريها باغ دي زيكزامبل باش يقول فوالا بهذا هو لو كانديدا. et n'essaye pas de montrer juste ta motivation parce que la motivation راها كتموت مع الوقت ولكن اللي كيهم هو انك عندك ليسبري ديال بانك tu veux apprendre tu veux appartenir
باغي تمشي بعيد عندك لا فيزيون سورتو ا لون تيرم ماشي ا كور تيرم توجور مونطري لا فيزيون ا لون تيرم هذاك هو لا سوريز سور لو غاتو وان شاء الله نتمنى بان كل واحد فيكم تيقلب على شي بوست ولا شي مخرج الخير يكون يلقاه ما تنساوش انكم تدعموني تلايكيو وتبارطاجيو او يا دوطخ فيديو restez branchés sur la chaîne Ilham Iraqi. Je vous aime, partagez au maximum. Merci beaucoup. Au revoir.